السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. فيديو جديد لقيت يومين الكونكور، الله يسهل الامور على كل واحد. لا بلوبار تالفين، لا بلوبار كتبتوا لي ميساج لم ما كنتش عوان نبدا كيفاش ندير، لم كيفاش نخدم اكسيتيرا. غير بشويه عليكم بيكون غير الخير ان شاء الله يا ربي. دونك شوفوا معايا، عندنا لا بروميير كيستيون هذا ديال كازا اف ام بي كازا. Donc la première question, dans l'ensemble R, la solution de l'équation 3ln de x plus 1 moins 2ln de x est égale à ln de x plus 7. Donc في المجموعة R قال لك لا سوليوشن، حل هذه المعادلة هذه اللي هي 3 ln de x زائد 1 ناقي 2 ln de x كتساوي لي ln de x plus 7. قال لك ايه هي 2 او 4 او 5 او 3 او حاجات اخرى. كنجيو كنحلو ليكواسيون، كنحلو المعادله بشكل عادي اللي هي 3 ln de x plus 1 moins 2 ln de x égale ln de x plus 7. هذه شنو هي؟ ln de x à la puissance n هي n ln de x. يعني هاد الان كتكون في الوسط، ماشي هي الان دو اكس كلشي اس ان. خطا، هذا وهذا كنقولوا ونعاودها راه شكلين مختلفين. هادي الان كاين لداخل الالان وهذا الان برات الالان، حداو من هادي. دونك هنا الالان دو اكس على بيسانس ان كيكون لداخل كتساوي ليا ان الان دو اكس، يعني هادي على هذا صافي. دونك انا يمكن لي نطلعها لهكا، انا طلعتها. دونك هي ln دو x بلس 1 على بيسان 3 هادي غير شرطة موان عجبني هاد جوج ln دو x نفس الشيء. غنطلعها واش نطلعها اس كلشي؟ لا، غنطلعها اس هنا لداخل كتساوي لي ln دو x بلس 7. هنا كتجيني ln قضية ln دو a ناقص ln دو b هي ln دو a sur b، كلشي دخلو ln. دونك ln de A sur B هو ln de A moins ln de B. دونك هي هذه النيت ln de A نعتبرو هذه هي A وهذه هي B، هي ln de A moins ln de B هي ln de A sur B. يعني ln de x plus 1 à la puissance 3 sur x carré كتساوي ليا ln ديال x plus 7. دابا غندخل ليكسبو الأس ليكسبو أس ليكسبو كنرفعهم أس ليكسبو، كتمشي هادشي مع هادشي هذا مع هذا، كتبقى ليا هادشي لداخل اللي هو x بلس 1 على بيسونس 3 بلس x au carré. وهنا كتبقى ليا x بلس 1 حيت كتمشي هادي مع هادي. هنا كنلاحظ كنرجع لي ريبونس واش غيكون مجموعة الحلول ديال هادي هي 2 ماشي 4 ماشي 5 ماشي 3. تابعوا لي هادشي كيفاش. دونك كتكون اوتر. دونك لا بون ريبونس سي او. ندوزو دابا la question numéro 2. Alors que le domaine de définition de la fonction f de la variable réelle x définie par f de x égale ln de 1 moins 1 sur racine de x et. Donc خاصنا نديرو الدومين ديفينيسيون، نلقاو مجموعة تعريف الدالة. كيفاش نديرو نعرفو مجموعة تعريف الدالة؟ دونك حنايا عندنا لا فالور ابسولو، كنعرفو بان اللي داخل اكس كيفاش غادي يكون، خصو يكون موجب قطعا، خصو يكون اكبر من او يساوي زيرو. هذا 1 moins 1 sur racine de x la valeur absolue خاصو يكون ديفيرون دو زيرو. وعندي الكونديسيون اللي خاصني نحطها على راسين دو اكس او لي اكس اللي خاصها تكون ديفيرون دو زيرو حيت عندي في المقام صافي. دونك هما لي 3 كونديسيون اللي حطيت. ديجا اللي درت لكم فيديو فيه لي كونديسيون ديال دومين ديفينيسيون، درتها المره الاولى والثانيه، رجعوا لاشين تلقاوهم. دونك هنايا اكس خاصها تكون ديفيرون دو زيرو، يعني racine de x différent de 0 x différent de 0. وهنا 1 moins 1 sur racine de x différent de 0 يعني 1 différent de 1 sur racine de x. يعني هذه إلا رفعتها au carré يعني x différent de 1 وهنا x différent de 0. ومع x أكبر من أكبر 1 ناقص 1 sur racine de x يكون أكبر قطعا من الزيرو، يعني هي 0 ها بلس لافيني. لا كونديسيون الأولى هي هذه. كونديسيون الثانية قالك بأن هذه ديفيرون، قالك بأن واحد لواحد ديفيرون. دونك كتكون عندي 0 1 و 1 اي ديفيرون يعني ما داخلش،
union 1 plus l'infini. هاي j'espère bien أنكم تكونوا فهمتوها. Alors ندوز la question numéro 3. La question numéro 3 قالك pour tout réel x du domaine de définition de la fonction f est définie par f de x c'est ln la valeur absolue de 1 moins 1 sur racine de x. تلامت الفوهم في هاد الكونكور ديال لي في بي كذا بلا فالور ابسولو. اون فوا تشوفوا لا فالور ابسولو ما تخافوش منها، عادي كتخدم عادي جدا. دونك شوفوا معايا، قالك f de x égale ln de la valeur absolue de 1 moins 1 sur racine de x. قالك on a f prime est égal à 1. هادي واش الاف بريم هي هادي اولا هادي اولا هادي اولا هادي؟ شنو هي اف بريم؟ يلا اسيو انكم توقفوا لا فيديو وتحاولوا تخرجوا هاد الاف دو اكس وتصوبي ليا الاف بريم ديالها. يلا 2 مينوت فيت في. دونك صوبوا ليا اف بريم ديال هادي. عندك اف دو اكس ديكال ال دو 1 moins 1 sur racine de x. قولوا لي شنو هي الاف بريم؟ واش هي racine de x sur la valeur absolue de racine de x moins 1, racine de x sur racine de x moins 1, 1 sur 20 1 moins racine de x, ou 1 sur 2x racine de x moins 1. essayez أنكم تخرجوها يلا فيت في. مهم نبغي نفكركم بفلوغ نيميرو 1 اللي مهم جدا داخل غادي يمشي لواحد السيده مصابه بالسرطان. نفكركم بانه لي فيديو اللي كاينين في لاشين غادي يتكلفوا باعالات، يكون واحد الدخل قار لواحد الاسره مكونه 5 افراد والاب ديالهم مشلول. دونك اسيو انكم تبارطاجيو هادشي. اللي كيتقصيني على كيفاش نبريباري ازيرو نقولك راه 2 جوغ ما كافياش، مي قديتي تخدم بوركوا با كلشي بوسيبل، شي حاجه ما امبوسيبل في هاد الدنيا. دونك سيل فو بلي صوبوا هذا. دونك جيسبر بلي انكم تكونوا وقفتوا ديجا لا فيديو وصوبتوا باش نجي نخدموا معكم. شوفوا معايا، انا عندي f de x هي ln de 1 moins 1 sur racine de x. f بريم كندخل البريم صافي. عندي ln de la valeur absolue، انا كنعرف بان ln de u كلشي بريم هي u prime sur u. la même chose pour ln de u في la valeur absolue بريم هي u prime sur u. ما كايناش لا فالور ابسولو، ما كتزيد حتى شي حاجه، حيت لا فالور ابسولو كتقولك بان هادشي موجب، وحنا كنعرفوا بان داكشي كيكون داخل الان كيكون دائما موجب داكشي داخل الان. دونك هنا نزقلوكم يعني اللي فيها لا فالور ابسولو راه غلطه، هادي غلطه فين صافي، هادي غلطه. اول وحده اليمينيها هي هادي. علاش؟ حيت هما بالعين دار لكم هادي باش تمشيو لها نتوما ديريكتومون. حطيو راسكم راه الان دو او داكشي داخل او ديما موجب، داكشي داخل او ديما موجب. دونك هي او بريم سور او. حتى هنا الان د لا فالور ابسولو دو او هي او بريم سور او. ما عندها حتى شي معنى انك تزيد لها هاد لا فالور ابسولو صافي. يلا نكملو. دائما فلاش نشوف اللمسه بريبا. الوغ دونك اف بريم ديغال 1 moins 1 sur racine de x كلشي بريم. هي شنو هي هاد الاو بريم؟ هادي هي 1 moins 1 sur racine de x بريم على 1 moins 1 sur racine de x. هي هادي عندي لها بريم هي 1 بريم هي 0، غتبقى ليا البريم ديال 1 sur racine de x بريم. كيفاش غنديرو البريم؟ انا كنعرف بان racine de x هي 1 sur 2 racine de x، هذا هو البريم ديالها. انا عندي 1 sur racine de x بريم هي moins racine de x prime على racine de x au carré. racine de x prime باش نعوضها هنا بريم نعوضها بهاد الفالور اللي هي موان 1. هاد الموان ها هو 1 sur 2 racine de x على هادي كتمشي مع هادي كتبقى ليا x. دونك غير بشويه 1 sur racine de x prime هي موان داكشي هانتوما 1 sur u prime هي moins u prime على 2 u au carré على u au carré plutôt moins u prime على u au carré. donc 1 sur racine de x prime هي هادشي كله موان نديرلها الموان racine de x هي prime على racine de x au carré. مشيتي مع هادي كتبقى لي الاكس هي
وهنا عندي المشكل راسين دو اكس بريم شحال هي؟ راسين دو اكس بريم هي 1 sur 2 راسين دو اكس، كنعوضها بلا فالور ديالها. دونك هي موان 1 sur 2 راسين دو اكس sur اكس، كنهبط هادشي لتحت كتجيني موان 1 sur 2 راسين دو اكس. دونك 1 sur اكس بريم هو موان 1 sur 2 راسين دو اكس، نمشي نعوضها في بلاصتها هنايا. كنجي كنعوض هادشي كامل هنا، ها هو 1 sur راسين دو اكس نورمالمون بقات لي غير ناقص واحد على راسين دو اكس بريم، ناقص مع الناقص سي بلس، ناقص مع الناقص سي بلس. دونك كنعوض هنا، هيا كانت عندي هنا ناقص وهنا عندي ناقص، دونك الموا مع الموا سي بلس، كنعوضها هنايا 1 sur 2 راسين دو اكس على راسين دو اكس موان 1 sur راسين دو اكس. هادي وحدة المقامات هي راسين دو اكس موان 1 sur راسين دو اكس. كندير هادي وهذا كنضربو الفوق، يعني كتجيني راسين دو اكس على راسين دو اكس موان 1. كنلاحظ بان هاد الراسين دو اكس تختزل مع هاد الراسين دو اكس، كتبقى ليا 1 sur 2 اكس راسين دو اكس موان 1. دونك هذه هي لا ريبونس ديال اف بريم دو اكس. لاستوس فين كان؟ لاستوس كان انه لا فالور ابسولو تلفوكم فيها انتبهوا بانه دائما داكشي داخل الان كيكون دائما موجب، دونك ما خلقليش المشكل. الوغ كو هي او بريم سور او لا ميم شوز، هادي هي نيت هادي، كنخدم بنفس الخدمه وكيكون الجواب الصحيح هو 1 sur 2 اكس راسين دو اكس موان 1. ونمشيو نقلبو هنا على لي ريبونس، هادي ديجا اليميناها في الاول، كنشوفو هنا هادي لا هادي لا، دونك هذه هي لا بون ريبونس، هذه هي صحيحه 1 sur 2 اكس راسين دو اكس موان 1. جيسبر بيان انكم تكونوا فهمتوا هادشي.